شفت بزاف ديال الناس باقيين مستهترين بهذا الوباء، فاش شفت بزاف ديال الناس مازال كيخرجوا من ديورهم مجمعين في القناة ديال الدرب، مازال كيقربوا لبعضياتهم، مازال واقفين حدا بعضياتهم. شوفوا كيفاش كيتزايد، كيفاش تزادت الحالات من اول نهار لدابا. شوفوا كيفاش في البارح واليوم في 24 ساعة تزادت 290 حالة غير في المغرب. شوفوا من النهار الأول اليوم شحال تزادت من حالة، كيفاش وعلاش هاد الحالات في تصاعد يعني بسرعة، وكيفاش أن كاين عدد الموتى كيكون طلعوا بسرعة في المغرب، في خصوصا في الأحياء الشعبية أو في المدن اللي فيها الناس بزاف يعني. وعاو بخطورة هاد المرض. بركوا في ديوركم، خليكم في ديوركم. يعني هاد الحجر ما دارش على والو. شكرا ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات ما تكونوا كاملين بصحة وسلامة. ان شاء الله رمضان على الابواب خوتي خواتاتي. ان شاء الله يكون فاتحة خير على العالم بأسره وعلى الأمة الإسلامية خاصة. خليكم في داركم وبالدعاء وبالوعي، ان شاء الله غادي كل شيء يفوت على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد كيف ما شفتوا في فيديو اللي كان قبل ديال خطاب الرئيس اللي كان شار فيه بأن غادي تكون مساعدات مالية بالنسبة للعائلات المعوزة أو العائلات اللي عندها مشاكل مالية. خليكم معايا، فإن شاء الله فيديو مفيد غادي نطرق لكم لهذه المساعدات. شنو هي المساعدات، شحال الثمن، وشكون هما الناس اللي غادي يستافدوا بهذه المساعدات اللي خصاتها الدولة الفرنسية الشعب ديالها. الا عجبك القناه ديالي والفيديو ديالي ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس، ولما لا البارطاج ولي كومونتير في الاسفل الفيديو كيحفزونا دائما باش نجيبوا الجديد والجديد دائما في قناتي اللي هي قناتكم نادين شانيل. خوتي خواتاتي غنحاول نفسر لكم ونعطيكم معلومه اللي انا عرفتهم من زعما من لي زانفو ومن الاخبار الفرنسيه، باش اي واحد يفهم اللي عليه واللي غادي ياخذوا في المساعدات. خليكم مع هذا الفيديو ورجع معكم. Euros par ménage au RSA ou à l'allocation de solidarité spécifique. S'y ajouteront 100 euros supplémentaires par enfant. Également décidé de verser 100 euros par enfant. كيف ما سمعتوا خوتي، كيف ما جا على لسان الوزير الاول مسيو ادوار فيليب، فالمساعدات غتكون مساعدات ماديه. فتقريبا 40 مليون فامي هما اللي غادي يستافدوا بهاد المساعدات. يعني الناس اللي غيستافدوا منهم شكون هما؟ اول ناس هما اللي عندهم لاغيسا، يعني انت ومرتك عندكم لاغيسا وعندكم اطفال. الا كنتي عندك لاغيسا غتاخد 150 اورو، عندك اطفال غيزيدوك 100 اورو لكل طفل، يعني 150 اورو بور لاغيسا و 100 اورو لكل طفل. هذه لا فامي الاولى. لا فامي الثانيه ما عندهاش لاغيسا ولكن عندها لاد دو لوجمون، يعني عندها لا بيال وعندك الاطفال. كل طفل عندك غتاخد عليه 100 اورو. هاد الفلوس او هاد المبلغ فهي كمساعدة مادية للناس اللي كانوا في فترة الحجر، يعني كانوا مع الأطفال ديالهم، من بينهم يعني كيتقداو كيديروا الميناج يعني عندهم هما اللي مقابلين الأطفال ديالهم. والناس اللي كياخدوا حتى هما لاش، يعني شناهي لاش؟ عندك ان هانديكاب ولا ولدك ولا بنتك ولا مرتك عندهم ان هانديكاب، حتى انت غتاخد هاد المساعده. كل طفل غادي تاخد عليه 100 اورو. الا كنتي كتاخد بو دومبلوا كتاخد شوماج غادي تاخد كل طفل عليه 100 اورو. الا كنتي كتاخد الا كنتي عندك لابيال كيف قلنا في الاول غتاخد كل طفل عليه 100 اورو. ولا كنتي كتاخد ليد سبيسيفيك، ليد سبيسيفيك هي من بعد ما كيبقاش عندك الحق في الشوماج، كتولي عندك واحد ليد سبيسيفيك دو ليتا. هذيك ليد سبيسيفيك سميتها اس اس، حتى هي غادي يكون عندك الحق انك تاخد
غيكون عندك الحق أنك تاخد 100 € لكل طفل عندك في الدار. ألوغ هاد الشي قلنا غادي تكون مساعدة من عند الدولة كيف قلت لكم، لأنه عرفوا بأن الناس في هاد فترة الحجر عندهم مشاكل مادية، ما كانوش عندهم خصوصا الناس اللي بركو في الحجر، يعني ما عندهمش الصالير ديالهم غادي يدخل كامل 100%. أن الدولة فرضات على المشغل أنه خاصو ضروري يخلص هذاك سالاريي غير ب80%، يعني عنده واحد النقص في الصالير غادي يجي في الشهر. وكاينين يعني لي شارج، كاين اللي عنده كريدي والكرا، وزيادة على لي فواتير الماء والكهرباء. فهادو المساعدات اللي قدماتهم الناس اللي عندهم لا غيسا وعندهم لا بيال ولا اش او بو دومبلوا و لا اس اس، والناس اللي خدموا في الميدان الصحي، يعني اللي كانوا خدامين في لي زوبيتو، اللي خدامين في الصحة، غادي تكون عندهم يعني في هذوك المدن اللي تقاس ليهم بزاف، اللي تقاسوا بزاف بهذا المرض. الا كنتي خدمتي يعني ايد سواني ولا انفيرمي ولا كل شيء، يعني كاع الناس اللي خدامين في لي سيرفيس ميديكال، وهذاك لوبيتو اللي انت خدام فيه جات فيه كورونا ولا كان عندك كونتاكت مع شي واحد فيه هذا المرض، غتاخد ان بريم ديال 1500 €. 1500 € لكل واحد خدم في واحد لوبيتال ولا في ليباد كان فيه كورونا. وإلا كنتي كنتي خدام في واحد لوبيتال ولا في سياشي ولا في لابوغاتوار وما كانش عندكم شي حالة في هذاك السيرفيس اللي نتوما فيه، غتاخد غير 500 €. وكاين واحد البريم اخر، ماشي بريم، كاين زيادة على دوك السوايع اللي داروهم لي زور سوب الناس اللي خدامين في السيرفيس ميديكال. كاين واحد لوطو غادي تدوبل على دوك السوايع اللي تزادوا اللي درتوهم خدمتوهم في لي زورسيب، حتى هما كيتزادوا فيهم. وصراحة هاد الشيء فوالا غنقولوا غيزونابل، لأن الناس عندهم لو بير دو سالير، والناس في هاد الوقت محتاجين دعم يعني من عند الدولة، مادي ولا نفسي. هاد الدعم غادي يجي اوتوماتيكمون الناس اللي مسجلين في لاكاف وفي لا ميسا وفي بو دومبلوا، ويعني راه ضروري عندكم الدوسي ديالكم كيجي اوتوماتيكمون، ما تحتاجوش ديروا شي دوموند، يعني اوتوماتيكمون كيجي. وغادي يكون النهار او الفترة اللي غادي تخلص فيها كل واحد فهي لو 15 ماي كيف ما قال البروميير مينيستر. فلو 15 ماي هو يعني ابارتير دو 15 ماي غادي تبدا غادي توصلوا بهاد المبالغ. فما تحتاجوش انكم ديروا واحد دوموند او تخرجوا باش ديروا لا دوموند، فاوتوماتيكمون كيف ما قلت لكم هاد الاوراق ما عندكمش حتى شي بالضروره انكم ديروا شي حاجه، راه كلشي كاين في لاكاف. Décider de verser dès que possible, c'est-à-dire le 15 mai, sans qu'aucune démarche ne soit كيف ما سمعتوا على لسان الوزير الاول مسيو دودوار فيليب، فما غنحتاجوش نديروا حتى شي ديمارش باش تكون هذه المساعدات، وما ماشي ضروري انكم تخرجوا باش ديروا هاد الدوموند. ف عندك بيان سور نيميرو ديال لاكاف، وعندك نيميرو ديال لا مينسا، وعندك نيميرو ديال بو دومبلوا، يعني ضروري انك غادي مسجل في هادو. لا ميسا شكون هي الخوت؟ لا ميسا هي اللي مكلفه بالناس اللي كيخدموا في القطاع ديال الفلاحه في لي زاغريكولتور، و لا كفره كاملين كنعرفوها. وبو دومبلوا الناس اللي ما عندهم اللي عندهم لي droit de indemnité de chômage، وبيان سور الناس اللي هانديكاب عندهم لو droit de l'âge. الوغ كيف ما سمعتوا فالموعد ديال الفيرسمون غادي يكون ابارتير دو 15 ماي، يعني كاين هضروا الوقت امتى، هضر على شحال ديال الثمن، وهضر على
لي ديمارش، يعني ما كاين حتى شي ديمارش à faire nécessaire، غير أن هاد الشي كمساعدة بالنسبة للناس اللي أو العائلات المعوزة اللي عندهم أطفال، فقدروا أن الناس في فترة الحجر الصحي، في فترة زعما الدراري في الدار وكانوا الآباء هما اللي كيقوموا بالعمل ديال لي زونسينيون ولا لي بروف، ففهموا أن الوضع ماشي ساهل وأن ضروري خاصكم مساعدات، وخصوصا أن الناس كلهم يعني في هذا الوقت عندهم صالير غير بارسيال، يعني غير 80% من الصالير. إلا عندكم شي استفسارات ولا عندكم شي باغي نهضر لكم في شي موضوع آخر، خليو لي في الأسفل ديال الفيديو. نتمنى تكون البارطاج واللايك على كامل وجه. شكرا.